عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بخير. اهلا بيكم في حلقة تانية من فيت ويلز. المرة اللي فاتت كنا بننقل زيت من مانشستر لكامبريدج في انجلترا، واحنا في طريقنا الى كامبريدج خلاص قربنا نوصل. ووقفنا عند باندت. اخر حاجة وقفنا معاها فيه ان هو عنده مشكلة نيموثوركس مش بتتحل، وركبوا له تشيست تيوب ووصلوها بالسكشن بامب البلوريفاك في العناية المركزة، لكن عمالة بقالها 48 ساعة تطلع هوا ومش لاقيين له اخر. فهنشوف ايه بقى اخر حاجة حصلت معاه. بسم الله. عرضا لمشاركات الحلقة اللي فاتت، اللي بجد أنا بشكركم كتير جدا عليها لأنها كانت وافية جدا وكانت مختلفة فيها في وجهات نظر مختلفة كتير. أنا يمكن أكتر من مرة بقعد أقول أركز على موضوع المشاركات قد إيه فعلا بيبقى مفيد، لكن بصراحة هو بينفع جدا مش بس ليا لكن للآخرين كمان. فأنا مش عايزة اي حد يعني يبخل علينا بمعلومات زي كده، بلاش يا جماعة. الغرض اصلا من الحلقات دي كلها والغرض من الموضوع ده كله من المشاركات هو ان احنا نعرف نعرض اكتر من وجهة نظر، ونقدر نفكر كلنا مع بعض ونتعلم زي ما كلنا بنتعلم مع بعض، يعني عادي. انا عارفه ان في حد مبقاش عايز مثلا يفتي ولا يالف ولا الكلام ده، وده تفكير سليم جدا واحييهم على ذلك، لكن في وقت مفهوش فتي وفي وقت للتعليم. دلوقتي احنا نقدر نتعلم ونخبط ونقول اللي احنا عايزين نقوله زي ما احنا عايزين، ومفيش اي مشكله. احنا كلنا عمالين نتكلم في موقف يعني تخيلي، هو مش حاله فعليا قدامنا وماسكينها، لكن بقى اللي ما فيهوش فتي لما تكون قدامك الحاله بجد والمريض قدامك بجد ومش عايز تقول انك مش عارف وتتفزلك بقى ولا اي حاجه وتفتي بقى. الله يكرمكم بلاش الكلام ده يعني. فعرضا للمشاركات المميزة، دكتور آية عبد القادر استبعدت ان يكون اللي حصل لنيوموثوركس اللي حصلت لباندت دي بسبب تروماتيك، علشان ما كانش فيه اي هيستوري لكده، وكذلك اللنج ديزيز لان ما كانش فيه ايفيدنس لكده على الاكس رايز حتى. قالت ممكن تكون بقى بسبب اير بليسترز او البولي اللي في اللنج، لكن ما عرفتش طيب لو هي بولي ليه كل شوية عمالة تيجي، ليه persistent، ليه كل شوية عمالة ترجع تاني. فقالت ممكن الريكارنس او رجوع المشكله بيبقى بسبب خطأ حصل في المستشفى من الدكاترة نفسهم، يعني شكت في انها تكون iatrogenic pneumothorax. دكتور أميرة جمال برضو قالت مش عارفة، الموضوع محيرها، مش عارفة فعلا جاية منين الهوا ده كله، لو وشكت يعني في اي diseases او كده، بس ما لقيتش اي evidence للديزيزز الموجودة دي. حالة باندت كانت طبيعية تماما، هو بس هوا، طيب جاي منين؟ دكتور اسماء ايهاب شكت انها ممكن تكون في جاس بروديوسنج بكتيريا في البلورال سبيس هي اللي عماله تعمل المشكله دي كلها. دكتور لينا محمود ودكتور أميرة الشيخ اتفقوا ان ممكن اللي حصل لباندت يبقى بسبب هيومن ايرور، وان هم دخلوا التشست تيوب ده جوه اللنج. مش بس في البلورال سبيس، لا دول كملوا كمان لحد اللنجز. ودكتور أميرة الشيخ قالت ان ممكن يكون اصل المشكلة ان كان عنده ديزيز ما حصل اثر على الالفيولاي، خلاها ترابشر يعني او كده، وهو ده اللي عمل المشكلة من الاول. الدكاترة اللي كانوا ماسكين حالة باندت قعدوا يفكروا في الموضوع بتفكير كده بالراحة، يعني ايه اللي اصلا ازاي الهواء ممكن يوصل للبلورال سبيس. فلقوا ان في طريقة من ثلاثة: يا اما يكون في جاس بروديوسنج بكتيريا في البلورال سبيس هي اللي عمالة تعمل المشكلة دي كلها، لكن برضو ده ما توافقش قوي مع حالة باندت، مش بس إن علشان هو كان سليم والتست كلها رجعت نورمال، لكن كمان علشان يعني شكل المشكلة نفسه. النيوموثوركس عند باندت عمالة تتكون كل شوية زي ما يكون في مضخة شغالة، عمالة في حنفية مفتوحة مش عايزة تقفل، عمالة تطلع هواء. فلو كانت بكتيريا هي يعني هتتكاثر إلى حد ما وهتطلع جازز بكمية معينة، لكن هتاخد وقت على ما تقدر تطلع الجازز دي تاني، مش تبقى كده شغالة عمال على بطال. فده يدي الإيحاء ان المشكلة بتاعت باندت حاجة فيزيائية اكتر من انها بيولوجية، يعني بكتيريا بتطلعها، لا دي مضخة او بامب شغالة جوه. الله ينور، يعني عمالة بقى تطلع في جازز مش جايبه لها اخر يعني. المشكلة التانية أو الطريقة التانية اللي ممكن تحصل بيها النيوموثوركس هو إن يكون في حلقة اتصال سواء كانت مباشرة أو غير مباشرة ما بين الهواء الخارجي أو بره الجسم وما بين البلورال سبيس، وده طبعا بيحصل في حالة التروماتيك نيوموثوركس أو بيسموها حتى الأوبن نيوموثوركس. بما إن باندت ما كانش عنده هيستوري لتراما فاستبعدوا إنها تكون كده. الطريقة الأخيرة أو الثالثة إن يكون في حلقة اتصال ما بين الألفيولار اير والبلورال سبيس، الهواء اللي جوه الألفيولاي والبلورا. وعلشان حاجة زي كده تحصل فإحنا بنتكلم في حاجة اسمها البولي أو السبونتينيوس نيوموثوركس. السبونتينيوس نيوموثوركس دي في منها أو تعريفها يعني هي بتبقى حصلت لأسباب نون تروماتيك.
مفيش اي تراما يعني في الهيستوري يخليها تتم. قالوا يعني ان في منها شكلين، في شكل برايمري وفي شكل سكندري. البرايمري ده ما بيكونش مصاحب اليه لانج ديزيز، وده بيكون بسبب البولي، انما السكندري بيكون بسبب لانج ديزيز، وهي يعني حصلت نتيجة اليه. لانج ديزيز زي مثلا فورين بودي في اللانجز، او باراسايتس، او يعني ابسس، ممكن يكون في سيست، ممكن يكون في كانسرز، بعض اللانج كانسرز، وهكذا. بالنسبه لبانديت، هو ما كانش عنده اي ميديكال هيستوري، ما كانش اي ميديكال ايشيو يعني، او تراما او كذلك، فقالوا خلاص تبقى هي برايمري سبونتينيوس نيموثوركس، ودي حتى او بي اس بي، ودي حتى كومن جدا في الهاسكيز، في السيبيريان هاسكيز. فقالوا ده تشخيصنا. ازاي بقى بالظبط بولي دي او البي اس بي دي بتتم؟ يعني المشكله بتحصل فين بالظبط؟ اللي بيحصل ايه؟ هو عباره عن تكون focal emphysemas، areas of emphysema، يعني الالفيولاي دي بيحصل لها damage وبترابشر، وبتعمل كور كده او سبيسز بتتملي هواء. السبيس ده ممكن يكون صغير وبيسمى بالبليب. البليب ده بيكون، انت هتدخلني فين يا عم؟ انا بقولك عايزه اعدي، معلش يا جماعه. السبيسز الفوكال انفيزيماز دي ممكن تكون حجمها صغير وبتسمى بالبالمونري بليبس، او ممكن يكون حجمها كبير وبتسمى بالبولي. البليب عادة حتى بتبقى موجودة تحت الفيسرال بلورا، والبولي بتبقى في البارينكايما اكتر شويه، بس برضو مش بارينكايما بعيده يعني، لا بتبقى متمركزه باراسيبتال انفيزيما تسمى كده، يعني adjacent او ملاصقه للبلورا نفسها، فبرضو بتبقى على السيرفيس شويه. لما كرات الهواء دي تنفجر والهواء ده يخرج للبلورال سبيس، هو ده اللي بيعمل البي اس بي او البرايمري سبونتينيوس نيموثوركس، وده اللي حصل لباندت. فقالوا احنا هنعمل عمليه استكشافيه في التشست عشان نعرف اللي شخصناه ده كان صح ولا لا. فتحوا التشست، اول حاجه شافوها ان هم دخلوا التيوب جوه الرئه. التيوب ما دخلتش في البلورال سبيس دي، كملت لحد اللانج لوب كمان. اوكي، فطبعا شافوا المصيبه اللي هم عملوها دي، راحوا على طول عملوا عمليه partial lobectomy، يعني هيشيلوا جزء من اللانج لوب المعيوب ده اللي دخلت فيه التيوب، لان خلاص ده ما ملوش رجعه يعني. وركبوا تشيست تيوب تاني، بس المره دي بقى ركبوها سيرجيكال، يعني هم شايفين قدام عينيهم اهو كل حاجه، عارفين بيحطوها فين، فخلاص يعني هي ثبتوها مظبوط وقفلوا العمليه على كده. بعد كده باندت قعد في العنايه المركزه لمده 24 ساعه، متركب له التيوب لكن ما طلعش منه اي هواء خالص، ما طلعش هواء خالص. فضل يوم كمان في المستشفى علشان يتاكدوا يعني، وفعلا تعافى تماما، ومعناش خالص من اي مشكله ولا اي تعقبات حتى من العمليه نفسها، وخرج باندت. وطبعا فضل بعد كده المالكين بتوعه ياخدوا بالهم منه وبس يعني بيرعوه، وكل شويه يروحوا للدكتور علشان يعملوا فحوصات ويتاكد حصل مشكله ولا لا. وباندت معاناش من مشكله النيوموثوركس دي من بعد اليوم ده ابدا تاني. سبحان الله، يعني تحس الحاله جت كده وخرجت علشان هما بس يعرفوا قد ايه مشكله التكنيك اللي هما بيستعملوه ده. فقالوا احنا لازم نغير من التكنيك اللي احنا استعملناه، لان بسهوله ممكن تحصل مشكله التكنيك بتاع البانشنج او الستابنج للتشست تيوب. هو مش بس ان هما ممكن يخشوا في اللانج لوب زي ما حصل، لا كمان ممكن بيعمل حاجه اسمها سكين دراجنج. يعني ايه السكين دراج؟ ان هما بيشد في الجلد وبيهتك فيه وهو داخل، لان انت دخلت بدايركت فورس، فبيشد الجلد معاه ويشد السبكيوتينيوس لايرز اللي تحتيها كمان معاه. وممكن طبعا يحصل مسبليسمنت للتيوب، لو بقى الدكتور مش عارف يعني بيعمل ايه، يروح مدخلها في الابدومينال كافيتي بدل ما يدخلها في الشيست كافيتي، وهكذا يعني. فالتكنيك القديم ده محتاج سكيل ومحتاج اكسبيرينس كويسه من الدكتور، ومشاكله كتير، فقالوا احنا لازم نغير التكنيك. فعلا عدلوا فيه. عملوا ايه؟ طبيعي جدا برضو البيشنت هيحطوا له تحت جنرال انستيزيا ويركبوا له انتوبيشن عشان يعرف يتنفس كويس، ويبقى قاعد لاترال نايم، يعني لاترال ريكمبنسي. وبعد كده هيبداوا يعملوا سكين انسيجن. انا اسفه، قبل ما يعملوا السكين انسيجن هيشدوا الجلد على منطقه الشست دي كلها لقدام ناحيه الدماغ كرينيالي. اشمعنى بقى بيشدوا الجلد كويس جدا بالسبكيوتينيوس لايرز كمان اللي تحتيه؟ اشمعنى بيعملوا حاجه زي كده؟ علشان يبقى في طبقه عزل ما بين الفتحه اللي اتعملت في السكين وما بين التشست كافيتي نفسها. لما هتشوفوا دلوقتي ازاي لما يسيبوا الجلد ده
هيعمل زي طبقة عازلة من السبكيوتينيوس فات، هتعزل الفتحة اللي اتعملت في الجلد عن الفتحة اللي في البلورال سبيس، فده يقلل من الفرص ان الهواء يتسرب ويخرج منها او كده. بعد ما شدوا الجلد بيعملوا انسيجن على قد حجم التيوب، على قد قطرها يعني في السكين، برضو ما بين الريبس في المكان اللي هم عارفين هيدخلوا فيه ازاي. والانسيجن ده بيبقى ستاب انسيجن، يعني مش انسيجن كده وخلاص، لا بيخشوا لحد الشيست كافيتي جوه، مش بيبقوا بس لبره كده سطحي يعني. بيخشوا لحد جوه ستاب انسيجن، بحيث يبقوا هما متحكمين تماما التيوب هيخش ازاي. مجرد ما عملوا الستاب انسيجن ده بيحطوا الهيموستات او الارتري فورسبس فيه علشان بس يثبتوه، وبعد كده بيدخلوا التشست تيوب بشكل عمودي بتنزل 90 درجة على الهيموستات، كأنها بتنزلق عليه كده، تزحلق عليه، بحيث يبقوا كأنه حاطط التيوب، يعني مش ان هو دفعها الى جوه او طعنها الى جوه، لا ده حطها بايده في المكان المناسب بس. وبعد كده بيروحوا سايبين الجلد اللي كانوا شادينه ده، فالسبكيوتينيوس فات يبدأ يكون طبقة يمسك بيها التيوب ويثبتها فيها، وكذلك يعزل ما بين الانسيجن اللي حصل في الجلد وما بين البلورال سبيس. فطبعا الطريقة الجديدة دي بتقلل كتير جدا من السكين دراجنج، خلاص ما بقاش يحصل، وبتمنع الفرص ان يحصل امبيلمنت لللنج تيشو، انها تدامج او كده، او مش بس اللنج تيشو ده، ممكن كمان تاثر على البلاد فيسلز اللي موجوده في الشست تبقى كبيره. افرض المره دي جت سليمه ويعني نوعا ما جت في اللنج وعرفنا نشيل حته وهيعيش عادي، لكن افرض جت في بلاد فيسل كبير ومات بقى من النزيف داخلي او كده، فطبعا ما ينفعش. فلقوا التكنيك الجديد ده احسن بكتير وبداوا يستعملوه عامه يعني كدكاتره. طبعا مش كل ما حاله تفشل مننا او يحصل فيها مشكله خلاص احنا نغير التكنيكس اللي بنستعملها، مش بتمشي كده يعني. لكن لو لقينا تكنيك جديد لبروسيجر معينه كنا بنعملها وبيقلل ده من فرص حدوث المشاكل او كده، فطبعا واجب علينا ان احنا نستعمله ونحاول معاه يعني. بس فده اللي حصل لباندت، ده اللي تم معاه، وده اللي الدكاترة اتعلموه منه، وان احنا كمان اتعلمناه منه، التكنيك الجديد اللي هما يستعملوه ده. احنا وصلنا ومش عارفة بقى، اظن انها مزرعة، هنعرف دلوقتي، هي شكلها مزرعة فعلا. اتمنى بس يمكن عشان احنا بالليل شوية، فمش عارفة بقى الحيوانات تبقى صاحية ولا لا، قال يعني بقى الحيوانات نامت وكده، فهنشوف يعني ايه اخبار. انا بشكركم جدا على مشاركاتكم، واتمنى انها تزداد كمان في المستقبل علشان فعلا الاستفادة تعم علينا جميعا. اه الحيوانات نايمة، كان نفسي اوريها لكم، معلش. يلا هنعمل ايه بقى، انا هوصل الطلبية واشوفكم على خير ان شاء الله يا رب الحلقة الجاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.